بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. وها هو رمضان قد انقضى، ونسأل الله العلي العظيم بمنه وكرمه أن يجعلني وإياكم ممن صامه وقامه إيمانا واحتسابا. أحبابي في الله، شرع الله بعد الفرائض سننا ونوافل تكمل بها ما انتقص من الفرائض، فشرع في الصلاة السنن الرواتب، وشرع في الزكاة صدقة التطوع، وشرع في الحج والعمرة نافلة الحج والعمرة، كذلك شرع في الصيام صيام التطوع. ومن أفضل الصيام ما ذكره النبي صلى الله عليه وسلم في حديث أبي أيوب الأنصاري، قال: من صام رمضان ثم أتبعه 6 من شوال كان كمن صام الدهر، رواه مسلم. انظروا إلى كرم الله سبحانه وتعالى وفضله على عباده، تصوم رمضان ثم تأتي بصيام 6 أيام من شوال. قال النووي في شرح هذا الحديث، قال: ذلك أن الحسنة ب10 أمثالها، فرمضان يعدل 10 أشهر، و6 من شوال تعدل شهرين، وذلك يكون الإنسان قد صام 360 يوما، أي سنة كاملة. فهذا من كرم الله سبحانه وتعالى علينا، فلا تحرم نفسك أخي المسلم من هذا الفضل العظيم وهذه المنة من الله سبحانه وتعالى. أسأل الله العلي العظيم بفضله وكرمه أن يجعلنا وإياكم من عباده المتقين، وأن يعيننا وإياكم على ذكره وشكره وحسن عبادته. هذا والله أعلم وأحكم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد.